عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا قناة التعلم المدرسي. نكمل إن شاء الله في التمارين الأولى إعدادي في مرجع المفيد في الرياضيات. اللي وصلنا اليوم نشتغلو في صفحة 67 درس لي نومبر ديسيمو غولاتيف. حنا نصحو التمارين اللي كاينين في هاد الصفحة. متنساوش تابوناو في لاشين فعلوا الجرس باش ديما توصلو بالفيديوهات يعني بنوتيفيكاسيون. ليكزارسيس 14 اللي ولي التمرين الأول في هاد الصفحة. écrire tous les entiers relatifs négatifs plus grands que moins 3. écrire tous les entiers relatifs négatifs plus grands que moins 3. خاصنا نكتبو جميع الأعداد النسبية السالبة الأكبر من ناقص 3. عندنا ناقص 2 ناقص 1 و 0. donc moins 2 moins 1 et 0. donc هادو sont des nombres négatifs ils sont plus grands que moins 3 أكبر من ناقص 3. Question 2, écrire tous les entiers relatifs positifs plus grands plus petits que moins 5. donc خصنا الأعداد أيضا الصحيحة النسبية الموجبة تكون صغر من 5. عندنا 4 و 3 2 1 0. donc 4 3 2 1 0 sont des nombres plus petits que 5. ils sont positifs. donc question 3, écrire tous les entiers relatifs compris entre moins 4 et 3. donc خصنا نجمع الأعداد النسبية اللي بين الصحيحة النسبية بين ناقص 4 و 3. دونك غنبداو من ناقص 4 اللي كبر منه عندنا ناقص 3. ناقص 3 كبر من ناقص 4 وعندنا ناقص 2 كبر من ناقص 4 وعندنا ناقص 1 0 وعندنا 1 و 2. هاد الأعداد كاملين كبر من ناقص 4 وفي نفس الوقت صغر من 3. ليكزارسيس 15 كنا غنجي لي زالتيتود دون لوغدر ديكروزون. خاصنا نرتبو هاد الارتفاعات. عندنا بعض الجبال وعندنا هنا العمق ديال بعض البحار عندنا البحار. عندنا هنا بحيرة فيكتوريا. عندنا الفوس دو ماريان اللي هي واحد الحفرة يعني بحرية العمق ديالها ناقص 11000 متر. خصنا نرتبوهم بلوغدر ديكرواسيون يعني من الكبير للصغير. دونك الكبار بعدا هما الموجبين كاملين كبار. هذا الأول هذا وهذا الموجبين. إذا نرتبو بين الثلاثة هذا وهذا عندنا 4807 1134 و 8848. والكبير في هادو هو ديال ايفرست هو 8848. غتبع 4807 مون ديال بلون مون بلون يعني الجبل الابيض. وتبع بحيرة فيكتوريا ب 1134 متر. دونك هادو موجبين هما الكبار. الان غنمشيو للسالبين. عندنا ناقص 28 ناقص 11000 ناقص 430. بالنسبة لترتيب الأعداد السالبة فاللي عدد صغير فهو الكبير لأن هو اللي قريب الصفر. إذا ناقص 28 من بعد ناقص 440 وأصغر واحد هو ناقص 11000 متر. هذا الترتيب التناقصي ديال الارتفاعات. نحنا رتبناهم بشكل ديال بشكل يعني الموجب والسالب. نمشيو ليكزارسيس 16. la température ambiante 20 degrés Celsius. certains éléments chimiques comme l'oxygène sont en état gazeux. يعني بعض الغازات في الجو العادي في التمبيراتور العادية اللي 20 دغري سلسيوس تيكونوا في ليطا غازو. مي سي لا température est très basse ces éléments deviennent liquides. كانت هاد الحرارة يعني صغيرة بزاف يعني صغيرة واحد القيمة تكون صغيرة بزاف تحت الصفر تيرجعوا في حالة السائلة. دونك عندنا هنايا دي غاز عطاونا لا température ديال ليكيفاكسيون ديال دي غاز. الفليور في موان 220 دغري سلسيوس. ليليوم في موان 270 دغري سلسيوس. الهيدروجين في موان 260 degrés, néon في moins 249, l'oxygène في moins 96 degrés Celsius. Donc là, au fur et à mesure que la température baisse, dans quel ordre se liquéfient ces gaz. donc هنا كانت la température هادو كتنقص شنو الترتيب ديالهم اللي غادي يوصلوا فيه الغاز ليكيد. هاد لي غاز يعني شكون الاول اللي غيولي ليكيد. دونك غادي نرتب هاد لا température من الكبيره للصغيره باش نعرفوا شكون الاول اللي غادي شكون اللي غادي يولي هو الاول يعني يولي في ليطا ليكيد. نكتبوهم على حساب يعني شكون اللي غادي يكون يولي ليكيد هو الاول. دونك غنشوف لا طومبيراتور الكبيره فاتو كندير موان 200 موان 200 ولا موان 200 موان 200 موان 100. دونك هادي هي الكبيره. دونك الاكسجين هو الاول غيولي ليكيد. غيتبعو الفليور في موان 220 يتبعو النيون في موان 249 من بعد الهيدروجين في موان 260 و لو ديرني هو الهيليوم في موان 270 دغري سلسيوس. لان لا طومبيراتور قلنا غدا دونك هي وفيرميزو كل طومبيراتور باس يعني كل ما نزلت شكون الاول غيولي ليكيد. دونك هي غادا كتنزل يعني هذا هو الاول تبعو هذا يتبعو هذا يتبعو هذا وتبعو. دونك الاكسجين فليور نيون هيدروجين ليليوم
لان هذه الكبيرة وهذه هي الصغيرة. نمشيو ليكزيرسيس 17. هنا كومبليتي باغ دي نومبر ريلاتيف كي كونفيان. خصنا نكملو هاد الاماكن الفارغة في هاد لونكادرومون باعداد نسبية مناسبة، ممكن تكون صحيحة، ممكن تكون عشرية، ممكن تكون فاصلة، ماشي مشكل. في الاول هنا ما نستعملوش فاصلة. بالنسبة لناقص 9 نقدر ندير هنايا ناقص 8 ناقص 7 ناقص 6 ناقص 5 ناقص 4 ناقص 3 ناقص 2 ناقص 1 0 1 2 و 3. هادو كلهم نقدر نستعملهم. هنا عندي غير 3 الاحتمالات، نلقى ليا بليزيور سوليسيون. انا نقدر نخشي تخطيط ناقص 5 و 0 و 2. دونك نقدر ناخذ من ناقص 8 حتى ناقص 1 و 0 ومن 1 حتى 3. هادو كلهم نقدر نخدم بهم. نمشيو ناقص هنا 4.5 و 4.6 يعني غنمر الأعداد العشرية. 4.5 صغر من 4.55 صغر من 4.57 4.58 4.6 لأن هذا صغر من هذا بطبيعة الحال. هنا 6 وهنا 5. هنا نقدر ندير هنا عندي الاحتمالات أكثر من هنا كاين بزاف الاحتمالات، نقدر نلعب غير بالفاصلة وندير احتمالات كثيرة. بالنسبة للأخير ناقص 7.28 وناقص 7.279. دونك هنا خصني نحافظ على ناقص 7 فيهم كاملين. 2 هنا 799 هذا أكبر من هذا. هنا 798 هذا أكبر من هذا. هنا 2792 هذا أيضا أكبر من هذا. هنا لأن هنا بحال عندي صفر، هذه 2790. هنا نقدر ندير 91 92 93 94 95 96 97 98 حتى ل 99 اللي هي هذه. ما نديرش 8 لأن بغيت ندير 8 غنكون هنا خصني نكون ديما هنا 2 و7 و2 و7 نقدر ندير 9 ولكن خصني نزيد موراها واحد العدد اللي يكون كبر من صفر. إذن هادو هما الاحتمالات اللي صحيحة. l'exercice الآخر quelle valeur affiche la calculatrice pour le calcul de b. دونك b فيها واحد العدد كبير ناقص هاد العدد في هاد العدد اللي كبار. داكشي علاش طلبنا نستعملو كالكولاتريس. دونك حسبنا بلو كالكولاتريس اللي عادية ماشي سيونتيفيك، هي غتحسب لنا هذا تنقص منه هذا، من بعد النتيجة غضربها في هذا، إذا عطينا نتيجة موجبة وهذه النتيجة خاطئة. هادشي اللي السؤال قالك quel devrait être le résultat، قالك شنو كان خص تكون النتيجة أو شنو خصها تكون عفوا. النتيجة هي تكون سالبة. علاش سالبة؟ لأن شفنا في العمليات الأولوية ولا بريوريتي ديال لي زوبيراسيون نضربو الأول. دونك خصني ندير الضرب ديال هذا في هذا يعطيني عدد كبير، من بعد هذا العدد نقصو منه هذا العدد اللي يكون سالب ويكون كبير، داكشي علاش عطاتني هنا ناقص. في الأول هنا راه درت هذا ناقص هذا وعاد ضربات، هذا هو النتيجة الأولى. النتيجة الثانية فيها الضرب عاد فيها الناقص، لذلك هذه هي النتيجة الصحيحة. هذه النتيجة دي خطأ. ونكونو كملنا هاد الصفحة هادي.